وصفنا الجلايكوجين وقلنا ده هو بوليساكرايد فورمولا. وقلنا البرانشنج الموجود في الجلايكوجين اول ثرو يبقى الفا 1 4 جلوكوز اللينكج. وعندك برانشنج بوليس فقط يبقى الفا 1 6 جلوكوز اللينكج. قلنا يا جماعه ان في مكانين فيهم الجلايكوجين الليفر والمصل. والمقارنه ما بين الليفر جلايكوجين والمصل جلايكوجين اورال بالامتحان. قلنا الليفر جلايكوجين 10% من الويت اوف الليفر، اما المصل 2% من الويت اوف المصل. واتفقنا ان المصل جلايكوجين 3 ل 4 تايمز الليفر جلايكوجين. وكمان الامبورتنس قلنا الليفر جلايكوجين وظيفته بيسبلاي جلوكوز للدم وقت الفاستنج. اما المصل جلايكوجين ماشيه بمبدا اللي هو المصل يحرم على الدم، وبالتالي المصل جلايكوجين اونلي سبلاي المصل والجلوكوز وقت الاكسرسايز. الليفر جلايكوجين ديبليتد بعد 18 اور فاستنج. المصل جلايكوجين ديبليتد بعد السيفير اكسرسايز. واتكلمنا كلمه ميتابوليزم يعني تصنيع وتكسير، فجلايكوجين ميتابوليزم يعني تصنيع الجلايكوجين جلايكوجينيسيس، وتكسير الجلايكوجين جلايكوجينوليسيس. والجلايكوجينيسيس زي اي باسوي بنوصفها في الخانه الجمل ديفينيشن سايت ستريس امبورتنت ريجوليشن. فبنقول definition of glycogenesis synthesis of the glycogen from the glucose. السايت فين؟ السيتوزول of liver and muscle. مش عايز كلام خلاص. سيتوزول of liver and muscle. ايه الستبس؟ انا عايز سيادتك ثلاث حاجات. عايز سورس اوف جلوكوز اسمه يو دي بي جلوكوز، ده بيتصنع في اول ثلاث خطوات في اليوريك اسيد باثوي. جلوكوز بكاينيز جلوكوز 6 فوسفيت، بميوتيز جلوكوز 1 فوسفيت، يو دي بي جلوكوز بايوفوسفوريليز. بقى عندي خلاص يو دي بي جلوكوز، وده الاكتف جلوكوز دونر، وده السورس اوف جلوكوز اللي هبني منه الجلايكوجين بتاعي. كمان عايز سيادتك حاجه اسمها جلايكوجين برايمر، وده حاجه من اثنين، يا اما اول انكمبليتلي بروكن جلايكوجين موليكول، يا اما نيوري سينثيسايد. والنيوري سينثيسايد عن طريق سيادتك بروتين يسمى جلايكوجين، وده 332 امينو اسيد منهم ميني تيروسين. والجلايكوجين بيشتغل كانزيم وبيكاتالايز اتس سيلف جلوكوزايليشن اوفر 1 اوف اتس تيروسين ريزيديو. فعندي 12 جلوكوز مشبكين مع بعض بيتفصلوا ويبقوا برايمر. طب عندي سورس اوف جلوكوز وعندي برايمر، ازاي ابني بقى باستخدام انزيمز؟ عندي تو انزيمز هيشتغلوا، واحد مسمى جلايكوجين سينثيز ده كي انزيم، والثاني اسمه برانشنج انزيم. السينثيز هيكاتالايز الترانسفير اوف جلوكوز فروم اليو دي بي جلوكوز الى الجلايكوجين برايمر، ويبدا هذا الجلوكوز على النون ريديوسنج اند اوف ذا جلايكوجين برايمر بالفا 4 جلوكوز لينكج، ويعمل ده ان سكسيسيف ستيبس لغايه ما يطول كل برانش ويوصل طول البرانش الى 11 جلوكوز يونت. يتوقف عن العمل، يروح داخل البرانشنج انزيم ويكاتالايز الترانسفير من 6 ل 8 جلوكوز يونت من وان برانش، ويلزقهم ثابته في الادجيسنت برانش بالفا 1 6 جلوكوز لينكج، واعمل برانشنج بوينت جديده كده. كل البرانش طوله اقل من 11 يروح داخل مره كمان السنسيز ويطول لغايه 11 ويدخل مره كمان البرانشنج، وهكذا لغايه ما الجلايكوجين موليكول بتاعي يبقى هاي برانش. طيب انا عايز اتكلم عن الريجوليشن اوف الجلايكوجينيسيس. قلنا كي انزيم اسمه جلايكوجين سينثيز موجود في صورتين، صوره ديفوسفوريليتد وصوره فوسفوريليتد، وطالما هو بيبني يبقى اكتف فورم هي مين بقى؟ الديفوسفوريليتد. اتفقنا الاكتف فورم هي الديفوسفوريليتد. الفوسفوريليشن بيحصل في البروتين كاينيز، والديفوسفوريليشن بيحصل في البروتين فوسفاتيز. الكاينيز اكتيفيتد بسايكليك امين يجي من الاي دي دي بينزيم اسمه ادينايل سايكليز وبيتكسر في فوسفودايستريز. الانسولين بتاع الفيلين بيأكتيفيت الفوسفودايستريز. جلوكاجون في الليفر، ادرينالين ليفر وماسل بيأكتيفيت الادينايل سايكليز. وانا فيدنج وعندي جلوكوز كتير وعندي انسولين كتير، ولكن الانسولين بيأكتيفيت الجلايكوجينيسيس. ليه؟ عشان بيأكتيفيت فوسفودايستريز بيكسر سايكليك امين، بروتين كاينيز ايه ما يشتغلش، الانزيم بتاعي ستيل فوسفوريليتد. ومن تحت الانسولين بيأكتيفيت برضه البروتين فوسفاتيز اللي برضه مع الديفوسفوريليشن. في الحالتين الانزيم بتاع الديفوسفوريليتد يعني اكتف فيشتغل ويبني باك. العكس بقى الفاستنج والانتي انسولين ده بينهبت الجلايكوجينيسيس لسيادتك جلوكاجون ليفر، ادرينالين ليفر وماسل، يأكتيفيت ادرينالين سايكليز، احول اكتيفيت سايكليك ام بي، زاد السايكليك ام بي يشتغل بروتين كاينيز ايه، يحصل فوسفوريليشن للانزيم، ولما يبقى فوسفوريليتد يبقى انكتيف ويتوقف عن بناء الجلايكوجين.
اتفقنا كمان ان الجروث هرمون والجلوكوكورتيكويد بيعملوا اكتيفيشن للبروسيس اسمها جلوكونيوجينيسيس، ولما ازود الجلوكونيوجينيسيس يبقى زودت الجلوكوز، وسكن زياده الجلوكوز اروح مزود الجلايكوجينيسيس. ده اسمه هرمونال ريجوليشن. لكن في حاجه اسمها الوستيريك ريجوليشن. الجلايكوجين لما يزيد الوستيريكالي ينهبت الاكتيف جلايكوجين سينثيز، والجلوكوز 6 فوسفيت لما يزيد ياكتيفيت الان اكتيف جلايكوجين سينثيز. واتكلمنا على تكسير الجلايكوجين اللي سميناها جلايكوجينوليسيس، وقلنا الديفينيشن بريك داون اوف جلايكوجين انتو جلوكوز اور جلوكوز 6 فوسفيت. السايت مكان ما صنعت مكان ما هكسر، يعني سيتوزول برضو وفليفر اند ماسل. طيب جميل. ايه الستبس؟ عندي تو انزيمز هشتغل، واحد اسمه جلايكوجين فوسفوريز وده كي انزيم، والثاني اسمه دي برانشنج انزيم. والدي برانشنج انزيم دي تو اكتيفيتيز، جلوكوزين ترانسفيريز اكتيفيتي وجلوكوسايديز اكتيفيتي. هشتغل ازاي؟ عندي حته من الجلايكوجين تري يا جماعه وعايز اكسرها. بيشتغل الفوسفوريز ده بيكسر اديشن اوف فوسفيت، يدخل بي ار ويطلع جلوكوز 6 ولا 1 فوسفيت. مره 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 واثر الجلايكوجين برانش لغايه ما يبقى كل برانش كام جلوكوز؟ 4 جلوكوز. يتوقف عن العقل. يجي لي بقى الدي برانش الدي اكتيفيتي، يشتغل بالجلوكوز ترانسفيريز اكتيفيتي ويشيل 6 ويشيل 3 جلوكوز من الاربعه اللي باقيين ويلزقهم في الادجيسنت بالفا، ويتبقى جلوكوزايه واحده بس عند البرانشنج بوينت، يروح داخل الجلوكوسايديز يدخل ميه ويطلعها از فري جلوكوز. بس انا كده لسه ما خلصتش ثابته، انا لسه ما خلصتش، انا كده البرانش بقى طوله اكبر من 4 ويروح داخل الفوسفوريز تاني ويكسر تاني لغايه ما يبقى 4. ويجي برضو الدي برانشنج ينقل 3 ويتبقى 1 والجلوكوسايديز وهكذا لغايه ما اكسر الجلايكوجين كله. وبرضو لغايه دلوقتي لسه ما خلصتش عشان انا طلعت جلوكوز وفوسفيت، وانا المفروض يا اما اطلع جلوكوز او جلوكوز 6 فوسفيت. يقول لك ال1 فوسفيت ده بالجلوكوز يبقى 6 فوسفيت، وجلوكوز 6 فوسفاتيز يبقى ايه؟ جلوكوز. الجلوكوز 6 فوسفاتيز ده لازم تعرف انه مهم جدا جدا للجلايكوجينوليسيس، انه بيحول الجلوكوز 6 فوسفيت لجلوكوز، والجلوكوز ده هو اللي بيقدر بقى يسيب الليفر ويروح على الدم. فلازم تعرف عشان دي هحتاجها النهارده ان الجلوكوز 6 فوسفاتيز انزيم مهم في الجلايكوجينوليسيس عشان بيحول جلوكوز 6 فوسفيت لجلوكوز. وهذا الانزيم is present in the liver و is absent in the muscle. عشان كده الاند برودكت اوف جلايكوجينوليسيس في الليفر جلوكوز، وعشان كده الليفر كان سبلاي جلوكوز عشان عنده جلوكوز 6 فوسفاتيز. وكمان هذا الانزيم is absent في المصل، عشان كده الاند برودكت اوف جلايكوجينوليسيس في المصل جلوكوز 6 فوسفيت. وعشان كده المصل كان سبلاي بلاد جلوكوز عشان ما فيش جلوكوز 6 فوسفاتيز. طب جميل. لا مش لدرجات الريك يعني يعني لا ده ولا ده يعني تمام يعني. طيب ايه مصير الجلوكوز 6 فوسفيت اللي طالع من الجلايكوجينوليسيس في المصل ده بيجوين الجلايكوز؟ طب يطلع كام اي تي بي؟ هيطلع 8. هزود واحد، دي ازود واحد عشان انا بدات بجلوكوز 6 فوسفيت، فكان في واحده اي تي بي اخسرها ما خسرتهاش في خط الجلوكوز. طب لو قال لي هل ينفع المصل تسبلاي جلوكوز؟ هو المفروض ما ينفعش عشان ما فيش جلوكوز 6 فوسفيت، لكن في رير كونديشنز، حاجات رير قوي ممكن فيها المصل تسبلاي جلوكوز الدم. اول حاجه من الاكشن اوف الجلوكوسايديز على الجلوكوز اللي عند البرانشنج بوينت، وكمان عن طريق تو سايكلز، واحده اسمها كوري سايكل والثانيه اسمها جلوكوز الامين سايكل. الكوري لازم تعرف انها بتحصل وقت الانيروبيك اكسرسايز، وبيطلع في المصل لاكتيت تروح الدم تروح الليفر تبقى بايروفيت والجلوكونيوجينيسيس تروح راجعه تاني الجلوكوز والجلوكوز يروح على الدم. ولازم تعرف ان في السايكل دي انا باخد 4 اي تي بي بير كوري سايكل. ولازم تعرف ان هي مهمه عشان الريموفال اوف توكسيك ميتابولايت زي اللاكتيت، وكمان عشان بتسبلاي جلوكوز للدم وقت الانيروبيك اكسرسايز. كمان حاجه اسمها جلوكوز الامين سايكل اللي بتحصل وقت ستارفيشن. وفي الستارفيشن بيحصل ايروبيك جلايكوليسيس ويطلع بايروفيت في المصل. بايروفيت تبقى قلقين على الدم، من الدم على الليفر، وفي الليفر ترجع بايروفيت ثم جلوكوز باي جلوكونيوجينيسيس. يبقى الاكشن اوف جلوكوسايديز والبوليسايكل والجلوكوز الامين سايكل هم اللي بيهم المصل بتسبلاي جلوكوز للدم. طب ايه الريجوليشن اوف الجلايكوجينوليسيس؟ يقول لك والله انا بعمل ريجوليشن بالانزيم اسمه جلايكوجين فوسفوريز، ده الكيز يعني. وطالما ان هو بيكسر يبقى لاكتوفور دي فوسفوريليتد ولا فوسفوريليتد؟
بتاعه فوسفوريليت. يقول لك والله الجلايكوجين فوسفوريليت الاكتيف فورم بتاعه فوسفوريليت. الفوسفوريليشن بيحصل في سبيسيفيك كاينيز شغال بس عليه هو فسميته فوسفوريليز كاينيز. والدي فوسفوريليشن بيحصل بانزيم اسمه بروتين فوسفاتيز. المفاجاه ان لقيت ان الفوسفوريليز كاينيز هو اخر موجود في التوفور وبرضه الاكتيف فورم بتاعته فوسفوريليت وكنت بعمل له فوسفوريليشن ببروتين كاينيز A ودي فوسفوريليشن ببروتين فوسفاتيز. الكاينيز A اكتيفيتد بسايكليك A ام بي اللي بيجي من اي دي بي ادرينالين سايكليز وبيتكسر بفوسفودايستريز انسولين بيأكتيفيت فوسفودايستريز جلوكاجون ليفر ادرينالين ليفر ومصل بيأكتيفيت ادينايلين سايكليز. طب نتكلم عن الهرمون ريجوليشن. انا فيدنج وعندي جلوكوز عالي وعندي انسولين عالي هل كده هكسر جلايكوجين؟ لا طبعا. يبقى الانسولين المفروض ينهبت الجلايكوجينوليسيس. ازاي؟ الانسولين بينشط الفوسفودايستريز بيكسر السايكليك ام بي البروتين كاينيز ايه ما يشتغلش يبقى الفوسفوريليز كاينيز بتاعي دي فوسفوريليز. كمان الانسولين بينشط بروتين فوسفاتيز فيحول الفوسفوريليز فور الى دي فوسفوريليز فور. في الحالتين الفوسفوريليز كاينيز بيبقى دي فوسفوريليتد وان اكتف فما يشتغلش وبالتالي الجلايكوجين فوسفوريليز اللي هو الكي انزيم بيبقى دي فوسفوريليز برضه وان اكتف. كمان يقول لك لو انا فاستنج وجلوكوز الدم قليل المفروض اسرع موضوع الجلايكوجينوليسيس. طب لو بيحصل ازاي؟ جلوكوز ليفر ادرينالين ليفر ومصل يعني زيت ادرينالين سايكليز فحول ايتيبين سايكليك ام بي زاد السايكليك ام بي يشتغل بروتين كاينيز ايه يبقى الفوسفوريليز كاينيز فوسفوريليز فاكتف فيشتغل ويروح عامل فوسفوريليشن للجلايكوجين فوسفوريليز فالجلايكوجين فوسفوريليز ورا اخر يبقى اكتف ويشتغل وتزيد الجلايكوجينوليسيس. ده اسمه هرمون ريجوليشن لكن في حاجه اسمها الستيك. الاي ام بي وده معناه انا فيري لو انرجي ده بيأكتيفيت الان اكتف جلايكوجين فوسفوريليز والجلوكوز 6 فوسفيت والاي دي بي ليفر وماسل والجلوكوز بس ليفر دول ينهبت الاكتف جلايكوجين فوسفوريليز. والكلام ده ابلاي على الليفر جلايكوجين فوسفوريليز لكن الماسل جلايكوجين فوسفوريليز ليه ريجوليشن بطريقه. اولا لو قال لك ايه الفرق الاستراكشر ما بين الاثنين دول ان الماسل جلايكوجين فوسفوريليز كونتين 2 موليكولز اوف بي. الكلام ده مهم قوي. يبقى الليفر فوسفوريليز ما فيهوش بي لكن الماسل فوسفوريليز كل واحد فيه 2 بي. كمان ليه ديفرنت ريجوليشن. المفروض وانا بعمل اكسرسايز بيزيد الجلايكوجينوليسيس ده المفروض. ازاي بقى بيحصل؟ يقول لك وقت الاكسرسايز بتاع كالسيوم الكالسيوم بيأكتيفيت الفوسفوريليز كاينيز بيأكتيفيت الكاينيز. كمان يا ابراهيم الكالسيوم اللي طالع وقت الاكسرسايز يبايت مع فلوبولين سي فيعمل مور اكتيفيشن للفوسفوريليز كاينيز. كمان يا جماعه الاكسرسايز بيطلع ادرينالين وبالتالي مور اكتيفيشن برضه للجلايكوجين فوسفوريليز. والاكسرسايز بيخلص الجلوكوز 6 فوسفيت بيخلص الانسولين ودول كانوا انهبيتورز للجلايكوجين فوسفوريليز يعني كده عملت له اكتيفيشن. كمان يا جماعه الكالسيوم بيأكتيفيت البي دي اتش وبيأكتيفيت الكي انزيمز اوف كريبس يعني عملت ووش للباروفيت ووش للسايكويت فشجعت اكتر واكتر في الجلايكوجينوليسيس. قلنا كمان جمله لازم تيجي في الامتحان يقول لك اكسبلين وان جلايكوجينيسيس وجلايكوجينوليسيس ار ريسيبروكالي ريجوليتد دول الاثنين ماشيين عكس بعض. احنا قلنا ان الانسولين بيأكتيفيت الجلايكوجينيسيس وفي نفس الوقت بينهبت الجلايكوجينوليسيس. جلوكاجون ليفر ادرينالين ليفر وماسل ودول انتي انسولين دول بينهبت الجلايكوجينيسيس وفي نفس الوقت يأكتيفيت الجلايكوجينوليسيس. جلوكوز 6 فوسفيت كان اكتيفيتور للجلايكوجين سينسيز يعني بيزود الجلايكوجينيسيس وفي نفس الوقت هو الوستيريك انهبيتور للجلايكوجين فوسفوريليز يعني بيقلل الجلايكوجينوليسيس. وقلنا كلمه اخيره ان ليه الريجوليشن بتاع الجلايكوجينوليسيس كومبليكيتد شويه ده عشان بعمل حاجه اسمها امبليفيكيشن اوف سيجنال عشان يكون الريسبونس بتاعي لنقص جلوكوز رابيد وشارب. ده اللي احنا قلناه المره اللي فاتت يا جماعه معلش رجعناه كده بتفصيل شويه الموضوع ريلي امبورتنت. نقطه بقى النهارده على اخر حاجه في موضوع الجلايكوجين والامراض المرتبطه بالجلايكوجين ميتابوليزم بسميها جلايكوجين ستوريج ديزيز. اسمها جلايكوجين ستوريج ديزيز او ساعات بسميها جلايكوجينوليسيس يبقى اسمها جلايكوجين ستوريج ديزيز او بسميها جلايكوجينوليسيس. خلي بالك
كلمه اميا يعني زايده في الدم، كلمه اميا يعني زايده في الدم، وكلمه اوزس يعني زايده واكيوميليتد في التيشوز. احنا لما خدنا زمان هايبر جلايسيميا جلوكوز زاد في الدم، هايبوجلايسيميا جلوكوز قل في الدم. اسيدوزس يعني اسيدز عاليه في التيشوز كلها. الكالوزس الكاليز عاليه في التيشوز. فكلمه اميا يعني في الدم، لكن كلمه اوزس يعني في التيشوز. خلي بالك من الكلمه دي، اوزس يعني في التيشوز. فلما اقول جلايكوجينوزس يعني جلايكوجين عالي في الدم ولا في التيشوز؟ يبقى جلايكوجينوزس يعني جلايكوجين عالي وبيحصل له اكيوميليشن في التيشوز. الجلايكوجين ستورج ديزيزز اللي كانت فيها كتير قوي وقسمتها تايبس، تايب 0، تايب 1، تايب 2، تايب 3، تايب 4، تايب 5، تايب 6 وهكذا. هل كل الكلام ده علينا صح خد؟ لا. جرب العقل يا جماعه اللي علينا 3، تايب 1 وتايب 2 وتايب 5. يبقى اشرح يا جماعه 1 و2 و5، 1 و2 و5 اللي علينا والباقي بيتكتب. يبقى نبدا باول نوع من الجلايكوجين ستورج ديزيز، واكشلي هو اهم نوع وواحد من اهم الديزيزز اللي موجوده عندنا في المنهج يا جماعه، اسمه فون جيرك ديزيز. اسمه يا جماعه فون جيرك ديزيز. فون جيرك ديزيز. دكتور رشيد بينطقوا فون جيركي ديزيز. دكتور رشيد يعمل اللي هو عايزه في البايو، يقول اللي هو عايزه كل حاجه اللي هو عايزه. فون جيركي صح طبعا، لما هو بيقول لك كده يبقى صح، لكن معظم دكاتره الكليه بينطقوا فون جيرك، يبقى اسمه فون جيرك ديزيز او فون جيركي ديزيز زي ما استاذنا دكتور رشيد بينطقها، يبقى الاثنين صح. فون جيرك ديزيز ده يا جماعه جيناتيك ديزيز سببه نقص انزيم اسمه جلوكوز 6 فوسفاتيز. ده الجلوكوز 6 فوسفاتيز لسه واخدينه حالا، ولسه واخدين دور ليه في الجلايكوجينوليسيس. هو دوره ايه في الجلايكوجينوليسيس؟ بيحول الجلوكوز 6 فوسفات الى جلوكوز. يعني هو الطبيعي انه بيحول الجلوكوز 6 فوسفات الى جلوكوز. طب سيادتك مفيش الانزيم اللي اسمه جلوكوز 6 فوسفات، مين بيزيد؟ الجلوكوز 6 فوسفات. هيحصل ايه بقى؟ ايه الاعراض بتاع الفون جيرك ديزيز؟ قال لك والله اعراض الفون جيرك ديزيز 5 اتش. 5 اتش. اول اتش هيباتوميجالي and enlarged kidney. هيباتوميجالي and enlarged kidney. ليه؟ مطلوب مني اعرف السيمتوم واعرف ليه حصلت، عشان الكلام ده بيجي MCQ. وباي ذا واي فون جيرك ديزيز جاي السنه اللي فاتت في الميديكال، جاي الديزيز كله كان سؤال ب5 درجات في الميديكال. يقول لك والله الهيباتوميجالي والانلارج كدني حصل ايه؟ دلوقتي مش خدنا ان الجلوكوز 6 فوسفاتيز مهم في الجلايكوجينوليسيس. طيب ما فيش جلوكوز 6 فوسفاتيز هعرف اكسر الجلايكوجين فيحصل له اكيوميليشن في الليفر، ولما يحصل اكيوميليشن للجلايكوجين في الليفر ده اسمه هيباتوميجالي. طب ليه اللارج كدني؟ يقول لك والله احنا ما خدناش الكلام ده، بس هناخده قدام شويه في اخر 3-4 ورقات في الكربون الدموي. هنعرف ان الكدني لها قدره محدوده على تخزين الجلايكوجين، محدوده جدا لا تذكر، لها قدره محدوده على تخزين الجلايكوجين. فلو مش عارف اكسر الجلايكوجين برضه هيأكيوميليت في الكدني ويعمل اللارج كدني. يبقى ليه هيباتوميجالي وليه اللارج كدني؟ due to accumulation of glycogen في الليفر وفي الكدني. وعشان كده يا سمر سميتها جلايكوجينوزيس، لان الجلايكوجين زاد في الليفر وزاد في الكدني فسميناها جلايكوجينوزيس. وده نوع من الجلايكوجينوزيس اسمه فون جيرك. يبقى اول اتش هيباتوميجالي واللارج كدني ليه؟ due to accumulation of glycogen. ليه الجلايكوجين accumulated مش عارف اكسره؟ لان مفيش الانزيم اللي اسمه جلوكوز 6 فوسفاتيز. طب جميل، ايه تاني اتش؟ يقول لك الاتش الثانيه هايبوجلايسيميا. بس الهايبوجلايسيميا دي during fasting، يعني تحصل بس لو صوم. طب ليه طيب؟ ليه يحصل هايبوجلايسيميا؟ مش المفروض سيادتك انت لو بتاكل الجلوكوز في دم طبيعي؟ وانت لو صايم برضه الجلوكوز في دم طبيعي. ليه؟ عشان سيادتك بتكسر الجلايكوجين اللي بيتخزن في الليفر وتطلع جلوكوز يروح للدم ويخلي الجلوكوز في الدم ايه؟ طبيعي. طب انت صمت دلوقتي عارف تكسر الجلايكوجين؟ لا، ما عنديش جلوكوز 6 فوسفاتيز، وبالتالي مش عارف اعمل جلايكوجينوليسيس.
يبقى جلوكوز الدم يقع مني في الارض لو انا صايم. ليه؟ عشان مفيش جلايكوجينوليسيس. احنا خدنا ان الجلايكوجينوليسيس يدي جلوكوز للدم لفتره كام ساعه صيام؟ 18. وبعد ال 18 مين يمنتين البلاد جلوكوز؟ جلوكو نيوجينيسيس. خد المفاجاه دي. هنعرف كمان بعد شويه حصه قدام ولا حاجه ان جلوكوز 6 فوسفاتيز واحد من الكي انزيمز اوف الجلوكونيوجينيسيس. يا نهار اسود. يعني لو جلوكوز 6 فوسفاتيز ناقص سيادتك ما عندكش لا جلايكوجينوليسيس ولا جلوكونيوجينيسيس واتجننت في دماغك وصمت، يبقى الجلوكوز ده يحصل له ايه؟ ينزل في الارض. ليه؟ لان التو باثويز اللي بيدوا جلوكوز الدم في الصيام اللي هم جلايكوجينوليسيس والجلوكونيوجينيسيس الاثنين وقفوا، لان الجلوكوز 6 فوسفاتيز انا عايزه في جلايكوجينوليسيس وهو واحد من الكي انزيمز اوف الجلوكونيوجينيسيس. الاثنين وقفوا فيحصل سيفير هايبوغلايسيميا دوري فاستنج. فلو سالك في الامتحان اكسب لي واي تقول لي سيمتوم اكسب لي واي. اكسب لي واي hypoglycemia during fasting in cases of Bonjour disease or due to defect in glycogenolysis وكمان الجلوكونيوجينيسيس. حصل ديفكت كده في الجلايكوجينوليسيس والجلوكونيوجينيسيس وبالتالي لو صب الجلوكوز يقل جدا جدا جدا. طب ايه كمان؟ ثالث اتش. قال لك ثالث اتش هايبر تراي ايثايل جليسروليميا. يعني التاج زاد في الدم. هايبر تراي ايثايل جليسروليميا. ليه بقى بيحصل هايبر تراي ايثايل جليسروليميا؟ سيادتك انا صمت والجلايكوجينوليسيس واقفه والجلوكونيوجينيسيس واقفه وجلوكوز الدم قليل جدا وعايز انرجي. اجيب انرجي منين وانا صايم؟ من فاتي اسيد اوكسيديشن. من فاتي اسيد ايه؟ اوكسيديشن. ده انا اصلا صايم وكمان ما عنديش جلوكوز عارف اصنعه. يبقى المصدر الرئيسي ايه؟ فاتي اسيد اوكسيديشن. فالبونجور ديزيز لو هو صام هيحصل اكساجريتد لايبوليسيس. يعني اللايبوليسيس تبقى عالي قوي، يعني اكسر التاج للفاتيبوز تيشو عشان اعتمد عليه كمصدر للطاقه، وبالتالي عشان في زياده في اللايبوليسيس هيبقى عندي زياده في التاج وعندي هايبر دراي ايثايل. قال لك ليه سيادتك الفونجور ديزيز عنده هايبر دراي ايثايل جليسروليميا؟ تقول له سيادتك عشان في increased rates of lipolysis. مفيش جلوكوز في الدم، وطالما مفيش جلوكوز في الدم انا بعتمد على الفات كمصدر الطاقه. الفات ده متخزن فين؟ في الاديبوز تيشو. اروح عامل لايبوليسيس عالي قوي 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 عشان اطلع كميه كبيره من الفات استخدمها كسورس اوف انرجي، وبالتالي يزيد التاج في الدم ويحصل هايبر دراي ايثايل. هنعرف كمان قدام شويه في الليفت ان شاء الله هيبقى مع الهايبر دراي ايثايل انكريز في البي ال دي ال. ما تقولش بالك يعني دلوقتي مش مكانها خالص. نعرف بس ايه قدام هنعرف ان شاء الله معاها حاجه اسمها increased very low density lipoprotein او البي ال دي ال. عمرك ما تفهمها دلوقتي تفهمها قدام شويه ان شاء الله. طب ده ثالث اتش اللي اسمها هايبر دراي ايثايل. رابع اتش سيادتك قال لك اسمها هايبر كوليستروليميا. هايبر كوليستروليميا يعني الكوليسترول كمان زاد في الدم. يقول لك البيلدنج يونت اوف كوليسترول اسمها ستايل كويك. يعني لو عندي ستايل كويك كتير اصنع كوليسترول كتير. يقول لك طيب الشخص لو هو عنده بونجور ديزيز وما عندوش جلوكوز 6 فوسفاتيز وما عندهوش جلايكوجينوليسيس ولا عنده جلوكونيوجينيسيس، ايه المصدر الرئيسي للطاقه؟ فاتي اسيد اوكسيديشن. والفاتي اسيد اوكسيديشن بيطلع كميه كبيره قوي من الستايل كويك. يبقى في ستايل كويك عالي ولا لا؟ ابني كوليسترول ولا لا؟ بيحصل هايبر كوليستروليميا عشان زياده الستايل كويك الناتج من الفاتي اسيد اوكسيديشن. طب دي رابع اتش. ايه خامس اتش؟ خامس اتش ودي اهم اتش فيهم وبتيجي في الامتحان زي الرز وهنعرفها اكتر الترم الثاني ان شاء الله. الترم الثاني لما ناخد حاجه اسمها بيورين ميتابوليزم هنعرفها بالتفصيل ممل وهنحكي فيها وبالفورمولا كمان. لكن دلوقتي بس حين انت صغير نبذه مختصره عنه. يقول لك مع فونجور بيحصل هايبر يوريسيميا. وهايبر يوريسيميا اسمها الثاني جاوت. اسمها الثاني يا جماعه جاوت او النقرس. ليه فونجور دايما معاها هايبر يوريسيميا؟ انا بقول بالتفصيل الممل ان شاء الله في الترم الثاني. بس دلوقتي يعرف بس ان الجلوكوز 6 فوسفاتيز اللي ناقص في مرض الفونجور ده بيحول الجلوكوز 6 فوسفات لجلوكوز، وبالتالي لو نقص الجلوكوز 6 فوسفاتيز مين يزيد؟ الجلوكوز 6 فوسفاتيز يزيد.
ومش لاقي حته اوديه فيها. اوديه فين يعني؟ مزاج. يروح داخل سيادتك اتش ام بي. ولما يدخل الاتش ام بي بيطلع الدوزس اللي هو مين؟ اللي هو رايبوز فايفوسفيت. يقول لك الرايبوز فايفوسفيت بيتحول لحاجه اسمها بي ار بي بي فوسفورايبوزايل بايروفوسفيت. البي ار بي ده البيلدنج يونت اوف البيورين سينسز. يعني طالما زاد البي ار بي هصنع كميه كبيره من البيورين، وده لما صنعت كميه كبيره من البيورين بعد شويه هكسرها، ولما اكسر البيورين بيطلع يوريك اسيد فيحصل هايبر يوريسيميا. انا بقول الكلام ده بالتفصيل الممل الترميتين، بس اعرف دلوقتي الجمله دي ليه مع فونجور بيحصل هايبر يوريسيميا. عشان زاد الجلوكوز 6 فوسفيت راح دخل على الاتش ام بي طلع لي رايبوز 5 فوسفيت، والرايبوز 5 فوسفيت يدي بي ار بي فوسفورايبوزايل بايروفوسفيت، وده البيلدنج يونتس اوف البيورين. صنعت البيورين يبقى بعد شويه كسرها، ولما كسرها يطلع يا دكاتره يوريك اسيد. يبقى ده الديزيز الغايه في الاهميه اللي اسمه فونجور ديزيز او فون جيركي ديزيز. مره كمان يا جماعه، نقص انزيم اسمه ايه؟ نقص انزيم اسمه جلوكوز 6 فوسفاتيز. اعراضه ايه؟ اعراضه 5 اتش او اتش هيباتوميجالي واللارج كيدني. ليه؟ اكيوميليشن اوف الجلايكوجين اللي مش عارف اكسرها. طب هايبوغلاسيميا دورينج فاستنج. ليه؟ عشان مش عارف اكسر الجلايكوجين، يعني في نقص في الجلايكوجينوليسيس. كمان الجلوكوز 6 فوسفاتيز واحد من الكي انزيمز اوف جلوكوجينيسيس. يبقى لا عارف اعمل جلايكوجينوليسيس ولا عارف اعمل جلوكونيوجينيسيس. يقل الجلوكوز قوي لو انا صايم. كمان يحصل هايبر تراي اسايل جلوكوليميا. ليه؟ عشان في increased rates of lipolysis، عشان هعتمد على الفات كمصدر للطاقه. اعرف دايما الانتاج لما يزيد مع حاجه اسمها في ال قدام هنفهمها بالظبط ان شاء الله. كمان لازم تعرف ان في هايبر كوليستروليميا. ليه؟ لان الفاتي اسيد اوكسيديشن بيطلع كميه كبيره من السايكوين، والسايكوين ده البيلدنج يونت اوف كوليسترول، يبقى يزيد تصنيع الكوليسترول. كمان يا مرنا في حاجه اسمها هايبر يوريسيميا او جو. ليه حصل الهايبر يوريسيميا؟ يقول سيادتك عشان زاد الجلوكوز 6 فوسفيت اتحول الاتش ام بي لرايبوز 5 فوسفيت ادى بي ار بي، صنعت بيورين كتير، وطالما صنعت كتير يبقى هكسر كتير فيزيد اليوريك اسيد ويحصل هايبر يوريسيميا او جو. دول الخمسه اتش. مع الخمسه اتش يا احمد يا جمال قول كمان لاكتيك اسيدوزس. لاكتيك اسيدوزس. ليه بقى؟ ليه؟ عشان جولد رول اكتبه عندك وحطه حلقه قدامك. any defect in gluconeogenesis leads to lactic acidosis. Any defect in gluconeogenesis leads to lactic acidosis. هنعرف يا جماعه بعد شويه ان كلمه جلوكونيوجينيسيس تصنيع جلوكوز من اي حاجه مش كربونيه، ومن ضمنها اللاكتيت. يعني اللاكتيت دي انا بضحك على الناس كلها واروح محولها لحاجه مفيده اسمها ايه؟ اسمها جلوكوز. ده حاجه اسمها جلوكونيوجينيسيس. طب لو ما فيش جلوكونيوجينيسيس هل سيادتك هتعرف تحول اللاكتيت لجلوكوز؟ فيزيد اللاكتيت ويعمل لاكتيك اسيدوز. اي مشكله في الجلوكونيوجينيسيس تؤدي الى لاكتيك اسيدوز. خلي بالك احنا خدنا التايتل اللي اسمه لاكتيك اسيدوز قبل كده مع ان ديفكت في الباربيت هيدروجينيز. الباربيت هيدروجينيز كان بيحول الباربيت لستابل، ولو باظ الباربيت هيدروجينيز ده يزود الباربيت فيخليها ايه؟ لاكتيك. برضه كوزز اوف لاكتيك اسيدوز ديفكت في الجلوكونيوجينيز. يبقى مشكله في البي دي اتش سواء كونجنيتال او سواء نقص الدي بي بي او سواء الارزنايد لو انت فاكر كان بيعمل لاكتيك اسيدوز. كمان اي مشكله في الجلوكونيوجينيسيس يؤدي الى لاكتيك اسيدوز، لان في الجلوكونيوجينيسيس انا بحول اللاكتيت دي لجلوكوز. باظت الجلوكونيوجينيسيس زاد اللاكتيت وعمل لاكتيك اسيدوز. يبقى سيادتك اعراض البونجور 5 اتش بلس لاكتيك اسيدوز. 5 اتش بلس لاكتيك اسيدوز، وده تايب 1 من الجلايكوجينوزيس اللي اسمه بونجور ديزيز. تايب 2 بقى سيادتك تايب 2 اسمه بومبي ديزيز. تايب 2 اسمه بومبي ديزيز. احنا خدنا يا جماعه الكي انزيم اوف الجلايكوجينوليسيس
يسمى جلايكوجين فوسفوريليز. بس ده سيادتك ليفر ومصل. لكن ساعات بيبقى فيه جلايكوجين في اللايزوزومز، ساعات في جلايكوجين في اللايزوزومز، وساعات بكسر هذا الجلايكوجين اللي في اللايزوزومز. بس الكي انزيم اوف الجلايكوجينوليسيس في اللايزوزومز مش الفوسفوريليز. ده انزيم اسمه لايزوزومال الفا 14 جلوكوسايديز. اسمه يا جماعه لايزوزومال الفا 14 جلوكوسايديز. لو اللايزوزومال الفا 14 جلوكوسايديز وده الكي انزيم اوف جلايكوجينوليسيس في اللايزوزوم ده ديفكتيف، انا مش هقدر اكسر الجلايكوجين اللي في اللايزوزوم، فيحصل اكيوميليشن للجلايكوجين في اللايزوزومز، وده يؤدي الى هارت فيلير وكمان ديث. يبقى يا جماعه بومبي ديزيز نقص اللايزوزومال الفا 14 جلوكوسايديز، وده الكي انزيم اوف الجلايكوجينوليسيس فين؟ في اللايزوزومز، وده يؤدي الى هارت فيلير وكمان يؤدي الى ديث. طيب ده تايب 2. تايب 5 بقى اهم واهم واهم. تايب 5 اسمه ايه؟ اسمه ماك دونالدز ولا ماك اردل؟ لا ماك اردل. ماك اردل ديزيز. خلي بالك دايما ماك يبقى ام سي سمول، ودايما الحرف اللي بعد السي يبقى كابيتال، ده لازم كده. يبقى دايما ماك السي تبقى سمول واول حرف يلي السي يبقى كابيتال، فاسمه ماك اردل ديزيز. ماك اردل ديزيز يقول لك الماك اردل بالام، الماك اردل بالام نقص الام ماسل جلايكوجين فوسفوريليز. يبقى الماك اردل نقص الماسل جلايكوجين فوسفوريليز، ده حتى عشان كده بسميه مايو فوسفوريليز ديفيشنسي. يبقى اسمه ماك اردل ديزيز او ماك اردل سندروم صح، او بسميه مايو فوسفوريليز ديفيشنسي، يعني الجلايكوجين فوسفوريليز بتاع الماسل ناقص. طيب يا نور لو الجلايكوجين فوسفوريليز اللي في الماسل ناقص هعرف اعمل جلايكوجينوليسيس وقت اكسرسايز؟ هعرف اعمل اكسرسايز؟ يبقى يحصل بين during الاكسرسايز. طب لو حصل بين يا نور وقت الاكسرسايز هعرف اكمل اكسرسايز؟ لا مش هعرف اكمل. فيقل الاكسرسايز توليرانس. يعني مثلا الطبيعي الواحد يعمل اكسرسايز ساعتين، فليه؟ مش قادر يكمل بعد 20 دقيقه، فقل الاكسرسايز توليرانس، مش قادر يكمل لغايه الاخر. طب لو الماسل جلايكوجين فوسفوريليز ناقص هل اقدر اكسر الجلايكوجين اللي في الماسل؟ هيحصل اكيوميليشن للجلايكوجين في الماسل. هو البرسنتج اوف الجلايكوجين في الماسل كام في المية؟ 2%. عارفه هيزيد قوي ويوصل 4%. يبقى الجلايكوجين كونتين وفي الماسل يزيد ويوصل ل 4%، وده كتير قوي قوي. ده ماكسيمال 2%. هيوصل بقى فين؟ ل 4%. كمان الجمله الثالثه دي عايز تفسير شويه. هيقول لك هيبقى little or no lactate in blood following exercise. Little or no lactate in blood following exercise. لو جبت واحد كده يعني بيعمل اكسرسايز بذمه وضمير مثلا زي احمد فتحي بتاع الاهلي كده، دلوقتي راح قطر ويرجع، يقول لك تلاقيه بيجري مثلا حسبه 15 كيلو في الماتش، 15 شغال الله ينور، بس ما بيلعبش ما بيملش. ده لو بعد ما خلص ماتش ده محترم ولا حاجه والسيلو الاكتيف في الدم بتاعي عالي قوي. ليه؟ كل طوال الماتش بيجري وبيعمل انروبيك اكسرسايز، وبالتالي بيزيد اللاكتيت. اللاكتيت في المصل بيروح على الدم، عشان من الدم يروح على الليفر يتحول لحاجه اسمها جلوكوز وحاجه اسمها بوليساكرايد. فالجمله يا جماعه اي حد بيعمل اكسرسايز لو بيستلوا اللاكتيت في الدم هلاقيها عاليه فولوينج اكسرسايز. جت منين اللاكتيت؟ عشان حصل انروبيك اكسرسايز في المصل وده طلع لاكتيت. قال لك الشخص اللي عنده ماك اردل ديزيز ده وعنده نقص في المصل جلايكوجين فوسفوريليز هل بيقدر يكسر الجلايكوجين اللي في المصل؟ لا. طب هل بيعمل انروبيك جلايكوليسيس؟ برضه لا، ما فيش جلايكوجين في المصل اصلا، ما فيش جلايكوجين اصلا، وبالتالي اللاكتيت اللي في الدم فولوينج الاكسرسايز ابسنت، ولو موجوده فيريديتي. فهمنا ازاي؟ يبقى طبيعي بعد الاكسرسايز عندنا لاكتيت في الدم. جت منين؟ جت من الانروبيك جلايكوليسيس اللي بتحصل وقت الاكسرسايز. والانروبيك جلايكوليسيس الجلوكوز بتاعها دي من الجلايكوجينوليسيس.
طب ده مش عارف يعمل اصلا جلايكوجينوليسيس عشان ما عندوش الماسل جلايكوجين فوسفوريليز، فمش بيعمل انروبيك جلايكوليسيس، فما عندهوش لاكتيت بتطلع، وبالتالي اللاكتيت في الدم تبقى ابسنت او فيري. لو عايز كمان تزود على مقارنه هيزيد الكرياتين كاينيز واللاكتيت فيها هيدروجينيز في الدم. لو عايز تزود الانزيمز دي يا جماعه، الانزيمز دي موجوده في المصل، وعشان المصل دلوقتي فيها مشكله، المصل سيل بترابشر واللي جواها بيطلع في الدم، فالكرياتين كاينيز واللاكتيت ديهيدروجينيز ودي انزيمات في المصل بتطلع في الدم عشان المصل سيل نفسها بترابشر. يبقى تاني يا جماعه الديزيز ده مهم قوي قوي قوي. اهم اثنين تايب 1 اللي هو بونجور وتايب 5 اللي هو ماكاردل، دول اهم اثنين. ماكاردل نقص المصل جلايكوجين فوسفوريز او بسميه مايو فوسفوريز ديفيشنسي. اعراضه ايه؟ بين during exercise decrease exercise tolerance. الجلايكوجين كونتنت في المصل يزيد لغايه ما يوصل كام؟ 4%. في little or no lactate in blood following exercise، وهيكون في زياده في الكرياتين كاينيز واللاكتيت دي هيدروجينيز في الدم. ده الديزيزز المرتبطه بالجلايكوجين اسمها جلايكوجين ستورج ديزيزز او جلايكوجينوز. وليش؟ لا هو مفيش لاكتيت اصلا بتاع المصل. هو اللاكتيت يا ابراهيم مش بيطلع من الانروبيك جلايكوليسيس، والانروبيك جلايكوليسيس دي بتستخدم جلوكوز جاي من الجلايكوجين. الجلايكوجين مش بيتكسر، فما فيش جلوكوز اكسره اصلا، فما فيش اصلا انتاج لاكتيت اصلا. ما طبعا ما فيش جلايكوجين اكسره، عشان كده قلنا في بين دورينج الاكسرسايز وفي ديكريس في التولرنس. اتفضل. كرياتين كاينيز واللاكتيت بالنسبه لي ما دي قلنا دي انزيمز موجوده جوه المصل، يعني مكانها في المصل سيل، وانا عشان في اكسرسايز شديد، في بين شديد والاكسرسايز المصل سيل نفسها بترشح، فالكونتنت اللي في المصل سيل تروح على الدم. احنا خدنا قبل كده ان الميوكارديال انفاركشن بشخصه بنقيس كرياتين كاينيز ولاكتيت ديهيدروجينيز في الدم. ايه اللي خلاهم راحوا الدم؟ السيل بتاع الهارت رابشر واللي فيها راح الدم. نفس الفكره بالظبط، السيل بتاع المصل رابشر واللي فيها راح الدم. اتفضل. ما ده وقت الايروبيك اكسرسايز، لكن لو في ايروبيك اكسرسايز انا قافل البلاد فيسل، مفيش لا جلوكوز ولا اوكسجين. ما هو لو ايروبيك مفيش مشكله، المشكله لو انيروبيك، واي اكسرسايز عنيف انيروبيك. يعني لو واحد بيتمشى مثلا وعنده مكارت مش هيحصل له حاجه، لكن هيحصل له حاجه امتى؟ لو في اكسرسايز عنيف، عشان وقتها انيروبيك، وقتها بيكسر الجلايكوجين. مفيش جلوكوز جاي طبعا، ما هو اللي جاي بالجلوكوز هو اللي جاي بالاكسجين هو الدم. ادخل بقى معايا على موضوع سهل كده وصغير، ميتابوليزم اوف الامينو شوجر. يا جماعه مع بعض ميتابوليزم اوف الامينو شوجر. امينو شوجر زي مين؟ يقول لك زي جلوكوزامين، جلايكوزامين، مالوزامين، دول اللي اسمهم امينو شوجر. طب انت عايز امينو شوجر فيها ازاي؟ قال لك والله انا عايز امينو شوجر عشان بصنع فيهم جاز. الجاز كاتيورونيك اسيد بلس امينو شوجر. كمان عايز امينو شوجر عشان اصنع جلايكوليبيد، بصنع جلايكوبروتين. ازاي بصنع الامينو شوجر؟ البنزين مش مهم قوي يا جماعه. يقول لك الجلوكوز بكاينيز يديني جلوكوز 6 فوسفات، الجلوكوز 6 فوسفات بايزومريز يتحول لفركتوز 6 فوسفات، والفركتوز 6 فوسفات ادخله جلوتامين واطلع جلوتامين يديني جلوكوزامين، والجلوكوزامين ده اصنع منه باقي الامينو شوجر. مش مهم الخطويه، الخطويه دي مش مهمه خالص خالص خالص. خطويه تصنيع الامينو شوجر مش مهم. طيب دلوقتي انت من الامينو شوجر صنعت جاز. من الامينو شوجر صنعت ايه؟ جاز. الجاز ليها اسم تاني، مين فاكر اسمها كان ايه؟ ميوكو بوليساكرايد. يبقى الاسم التاني بتاع الجاز ايه؟ ميوكو بوليساكرايد. الجاز او الميوكو بوليساكرايد اللي ساعتك صنعتها دي في لايزوزومال انزيمز مختصه بتكسيرها. في لايزوزومال انزيمز مختصه بتكسيرها.
لو حصل نقص في اللايزوزومال انزيمز اللي بتكسر الجاكس كده هيحصل زياده في الجاكس في التيشوز، يعني يحصل اكيوميليشن للجاكس في التيشوز، هيحصل اكيوميليشن للميوكوبوليساكرايد في التيشوز، فاسمي الديزيز بتاعي ميوكوبوليساكرايدوزس. انا لسه قايل لك يا دكتور كلمه اوزس معناها ايه؟ حاجه زادت واكيوميليتد في التيشوز، والجاكس اللي هي الميوكوبوليساكرايد دي بتتكسر بمجموعه من اللايزوزومال انزيمز. لو حصل ديفكت في واحد او اكتر من اللايزوزومال انزيمز اللي بتكسر الجاز اللي بتكسر الميوكوبوليساكرايد هتزيد الميوكوبوليساكرايد في التيشوز ويبقى اسمها ميوكوبوليساكرايدوز. ايه اعراض الميوكوبوليساكرايدوز؟ قال لك والله اول حاجه منتال ريتارديشن، عايز المشكله يعني خلف عقليه مش لوحده كتير قوي وظهر الدنيا دي. ايه كمان؟ قال لك يحصل له stiffness of joint، يعني الجوينت بتاعه يبقى ستيف ومش قادر يحرك، مش مهم قوي يعني المشكله. ده كمان هيحصل له هيباتو اسبلينوميجالي، هيباتو اسبلينوميجالي يعني الليفر هيكبر له شويه والاسبلين يكبر له شويتين عادي، ايه المشكله يعني؟ طب هيحصل له كلاودي كورنيا. يعني ايه كلاودز؟ سحابات القرنيه مش تبقى شفافه ويبقى اعمى وما يشوفش عادي، ايه يعني بقى؟ كمان هيحصل له ديث early in life، يعني هيموت وهو في عز شبابه، عادي برضه، ايه يعني؟ يقول لك الاعراض بتاعه الميوكوبوليساكرايدوزس بحروف كلمه مش سي، قد يكون تي بي، قد يكون تي بي، الله اعلم، هو مش سي، قد يكون تي بي. ولما تجيب سيره السي دي تفتكر مرتضى منصور على طول. مرتضى منصور ده ملك السيديات في مصر، بسم الله ما شاء الله. يبقى بحروف كلمه مش سي دي mental retardation, stiffness of joint, hepato splenomegaly وكلاودي كورنيا وديث ايرلي لايف. موضوع الامينو شوجر ده مش مهم يا جماعه خالص، اعرف بس ان الامينو شوجر مهم لتصنيع الجاكس، واعرف ان الجاكس اسمها ميوكوبوليساكرايد بتتكسر في اللايزومال انزيمز، لو نقصت هذه اللايزومال انزيمز يحصل الديزيز اسمه ميوكوبوليساكرايدوز، لكن الباثوي بتاع تصنيع الامينو شوجر ده مش مهم. بص بقى احنا من ساعه ما بدانا شابتر الكربوهيدرات واحنا شغالين جلوكوز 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 جلوكوز، uptake of glucose by tissue, utilization of glucose, oxidation, major pathway glycolysis, minor pathway HMB, uronic acid pathway, storage of glucose في glycogen، بناء glycogen تكسير. هو كله جلوكوز، كله ضرب، مفيش دي، مفيش حاجه الجلوكوز. قال لك لا، هنبدا بقى في الحديث عن الميتابوليزم اوف اذر هيكسوز. خلاص كفايه جلوكوز بقى، نتكلم على الميتابوليزم اوف اذر هيكسوز. والاذر هيكسوزز اللي غير جلوكوز واحد اسمه فروكتوز والتاني اسمه جالاكتوز. هنتكلم يا جماعه على الميتابوليزم اوف اذر هيكسوزز وهما فروكتوز وجالاكتوز. بص بقى، انا مش عايز الطالب بتاعي يفوت، انا الطالب بتاعي بمشيه استنباط عشان خاطر ما يدورش، يبقى عارف هو يتكلم ازاي. الميتابوليزم اوف الاذر هيكسوز سواء كان فروكتوز او جلاكتوز انا بتكلم عنه بعناوين ثابته، عناوين ثابته. اول عنوان هنقول يا جماعه ايه الداتا ريسورسز. إيه لو حبيت اكل الهيكسوز ده اكله في ايه؟ داتا ريسورسز. العنوان الثاني برضه ثابت، uptake by tissues، يعني يدخل التيشوز ازاي. العنوان الثالث conversion to glucose، يعني ازاي احول هذا الهيكسوز الى جلوكوز. العنوان الرابع conversion of glucose لهذا الهيكسوز، ازاي اصنع الهيكسوز ده من الجلوكوز. واخر عنوان ايه الميتابوليك ديس اوردرز المرتبطه بالميتابوليزم بتاعه. يا جماعه العناوين دي ثابته، اوعى تكون سواء كان فروكتوز او جلاكتوز عناوين ثابته. اول عنوان
uptake by tissues ازاي التيشوز تعمل له uptake. conversion of هذا الاكسوز الى جلوكوز وconversion of جلوكوز الى هذا الاكسوز. وكمان ايه disorders المرتبطه بالميتابوليزم اوف هذا الاكسوز. نبدا يلا بالاكسوز اللي اسمه فركتوز ونتكلم على الفركتوز ميتابوليزم ونطبق الاستنطه بتاعتنا. اول تايتل اهو ايه الداتا ريسورسز. يعني لو حبيت سيادتك تاكل فركتوز تاكل ايه؟ قال لك الفركتوز هو الفروت شوجر فبريزنت ان ايه؟ الفروتس وكمان بريزنت في الهاني. لازم تعرف بقى ان الهاني ريتش اوف فركتوز. الهاني يا جماعه نصه جلوكوز ونصه فركتوز. 50% من الهاني جلوكوز و50% فركتوز. عشان كده الهاني سويتي قوي. ليه سويتي؟ لان الفركتوز هو السويتست شوجر. تعرف حلو قوي الفركتوز هو السويتست شوجر والهاني نصه جلوكوز ونصه فركتوز. كمان الفركتوز موجود في المولاسز. ايه المولاسز ده؟ العسل الاسود. المولاسز فيه سكروز والسكروز جلوكوز وفركتوز. كمان السكروز ده التيبل شوجر ده سكر الشاي السكر المحلي في الشاي. وبالتالي برضه لو انت اكلت اي حاجه فيها سكر يبقى انت برضه اكلت فركتوز. يبقى الفركتوز موجود في الهاي وفي الفروتس وفي المولاسز عشان ده فيه سكروز وكمان في السكروز اللي هو التيبل شوجر. طيب ده بالنسبه للداتا ريسورسز اوف الفركتوز. عايز اعرف الابتيك ازاي. لازم تعرف الجمله التاريخيه. uptake of fructose by tissues is insulin independent. Uptake of fructose by tissues is insulin independent. And the fructose does not stimulate insulin secretion. لازم الجملة اللي تتحفظ تعرفها. Uptake of fructose by tissues is insulin independent. وفركتوز does not stimulate insulin secretion. يعني كل فركتوز مهما تاكل مش هيطلع له. وسيادتك مش محتاج انسولين عشان تعمل ابتيك للفركتوز. Uptake of fructose by tissues is insulin in and the fructose does not stimulate insulin secretion. مهم قوي كده. Uptake of fructose by tissues is insulin independent and the fructose does not stimulate insulin secretion. يبقى خلصنا اول عنوان اللي اسمه data resources وخلصنا ثاني عنوان uptake by tissues. تعال بقى ثالث عنوان conversion of fructose to glucose. conversion of fructose to glucose. كل مرة يا جماعة هتكلم على conversion of الإكسوز إلى الجلوكوز هتكلم عن عنوانين سايت وستيبس. سايت وستيبس. فلو احول الفركتوز الى جلوكوز السايت فين؟ قال لك السايت هو الليفر. قديمه فاكر لما خدنا الفيت اوف ابزورب المونوساكرايد كان الابزورب المونوساكرايد جلاكتوز وفركتوز وجلوكوز. قلت لك اول ما الجلاكتوز والفركتوز يوصلوا الليفر immediately يتحولوا الى ومن هذه اللحظه وصاعدا كان كل الكربوهيدرات الموجوده في الدم في صوره جلوكوز. اذا الكونفرجن اوف الفركتوز تو جلوكوز السايت بتاعها الليفر بتحصل في الليفر ودي قديمه خدناها قبل كده. ازاي؟ ركز معايا في الباسورد دي غايه في الامل. يقول لك عندي اهو فركتوز واحنا من زمان قوي عارفين ان الفيرست ستيب الميتابوليزم اوف جلوكوز اور اني شوجر از فوسفوريليشن. فعشان اعمل فوسفوريليشن هيجي انزيم اسمه فراكتوكاينيز. فراكتوكاينيز يدخل ATP ويطلع ADP. جولد الرول بالباي رول فقط الجلوكو والهيكسو هم اللي يدوا 6 فوسفات وباقي الكاينيزز يدوا 1 فوسفات. الجلوكوكاينيز والهيكسوكاينيز يدوا 6 فوسفات وباقي الكاينيزز سواء كان جلاكتو او فراكتوكاينيز يدوا 1 فوسفات. يبقى فقط only gluco and hexokinase give sugar 6 phosphate. Glucokinase and hexokinase give sugar 6 phosphate. But fructokinase and galactokinase
fructokinase and galactokinase give sugar 1 phosphate. يبقى جلوكو هيكسو give sugar 6 phosphate. while galactokinase وفركتوكينيز give sugar 1 phosphate. طب انا اشتغلت اهو بالفركتوكينيز يطلع لي فركتوز 6 ولا فركتوز 1 فوسفيت؟ برافو عليك. طالما ده فركتوكينيز هيطلع لي فركتوز 1 فوسفيت. قال لك يجي انزيم بيقسم الفركتوز 1 فوسفيت اسمه الدوليز. الله اكبر. الدوليز كان ده فين الدوليز ده؟ كان ده في الجلايكوليسيس. كان الالدوليز ده بتاع الجلايكوليسيس كان حقاني قوي قوي، وكان بيقسم الفركتوز 1,6 بسفوسفيت اسمه العدد لتو كومباوند، كل واحد فيه 3 كربونات وواحده فوسفيت. ما هو حقاني يعني بيكسروا لذهب وجليسيرايد 3 فوسفيت. الانزيم ده اللي اسمه الدوليز عمره ما يبقى حقاني، وغصب عنه ما ينفعش يبقى حقاني لانه بيقسم فركتوز 1 فوسفيت، يعني فيه 6 كربونات وواحده فوسفيت. يبقى حقاني ازاي؟ ما ينفعش يبقى حقاني. هذا الالدوليز يسمى الدوليز بي. اللي حضر معايا الجلايكوليسيس قلت لك الالدوليز بتاع الجلايكوليسيس اسمه ايه؟ لكن ده اسمه ايه؟ الدوليز بي. ده يا جماعه عمره ما يبقى حقاني عشان ده بيقسم الفركتوز 1 فوسفيت. هيقسموا سيادتك ليه؟ مركب فيه فوسفيت اسمه دهب وجليسرالدهايد من غير فوسفيت. يبقى قسم الفركتوز 1 فوسفيت الى مركب فيه فوسفيت اللي هو مين؟ الذهب والجليسرالدهايد من غير فوسفيت. لكن ربنا كريم وما يسيبش حد من غير فوسفيت، وعشان كده يجي انزيم اسمه ترايوكاينيز. ترايوكاينيز يدخل اي تي بي ويطلع اي تي بي، واحط فوسفيت على الجليسرالدهايد، فيبقى عندي اهو جليسرالدهايد 3 فوسفيت. ربنا كريم وعمره ما يسيب حد من غير فوسفيت. يبقى عندي ده وجليسرالدهايد 3 فوسفيت. يقول لك ما انا ممكن الذهب والجليسرالدهايد 3 فوسفيت دول اجمعهم مع بعض. الناس كده سهم من الذهب لتحت، ده ناقص السهم ده. هجمعهم مع بعض. اجمعهم ازاي؟ مش في الجلايكوليسيس كنت ممكن اكسر فركتوز 1,6 بسفوسفيت لجليسرالدهايد 3 فوسفيت ده، وكان الانزيم اللي بيعمل كده ريفرسبل. والانزيم ده اسمه ايه؟ الدوليز. هنا يشتغل الدوليز. بص بقى A or B. يعني ايه ينفع وينفع يشتغل الدوليز A او الدوليز B، ويجمعوا الاثنين مع بعض ويديني فركتوز 1,6 بسفوسفيت. امشي بقى بعكس الجلايكوليسيس. فركتوز 1,6 بسفوسفاتيز اروح شايل فوسفيت يبقى فركتوز 6 فوسفيت، وفركتوز 6 فوسفيت بفوسفو هيكسوز ايزومريز يديني جلوكوز 6 فوسفيت. وده ازاي يتحول لجلوكوز؟ اشيل منه الفوسفيت وجلوكوز 6 فوسفاتيز. انا كده انا حولت الفركتوز الى جلوكوز. دول ايه؟ مين اللي فاكيته؟ ما انا ما عنديش سيادتك الانزيم اللي يحط في اي فوسفيت، مفيش. يعني انا دلوقتي بوصف ايه؟ بوصف ايه يا رزق؟ بوصف اللي ربنا عمله ولا بخترع تصوير؟ مش هخترع تصوير، هو ربنا عمل تحويل الفركتوز لجلوكوز كده، فانا بوصفه. لو في طريقه ثانيه هنقول والله. يبقى يا جماعه تحويل الفركتوز الى جلوكوز سايد ليفل ستيبس: فركتوز بفركتوكينيز، فركتوز وفوسفيت. طيب بنزيم بيقسمه بس مش بالحق، اسمه الدوليز. بيركز معايا الى دهب فيه فوسفيت، مش عايز كلام، دهب فيه فوسفيت وجليسرالدهايد من غير فوسفيت. لكن يا خالد ربنا كريم ومش بيسيب حد ابدا من غير فوسفيت، عشان كده بالترايوكينيز يبقى عندي جليسرالدهايد في الفوسفيت. اجمع الاثنين مع بعض فالدوليز A او B فيديني فركتوز 1,6 بسفوسفيت، فركتوز 1,6 بسفوسفاتيز، بقى عندي فركتوز 6 فوسفيت.
للايزومريز جلوكوز 6 فوسفات. جلوكوز 6 فوسفاتيز جلوكوز. بص يا ريت لو عايز تفهم سؤال، انا كنت بحول الفركتوز 6 فوسفات لفركتوز 1 6 فوسفات، فده واحد ما عنديش بقى انزيم يحط على الواحد فوسفات 1 6. انا كنت بحط الفركتوز 6 فوسفات احوله لفركتوز 1 6. انا عندي فركتوز 1 فوسفات، ما ينفعش احوله لفركتوز 1 6 دايركت. فهمتها ازاي؟ وكده سيادتك حولت الفركتوز الى جلوكوز. الباسوي يا جماعه هي الكومن، لكن في باسوي ثانيه ممكن تشتغل في التيشوز، ده مش في الليفر، في التيشوز. ازاي اجيب الفركتوز هو الفركتوز اهو بانزيم يا نورهان اسمه هيكسوكاينيز. مش الهيكسوكاينيز ده نورهان كان شغال على 3 هيكسوز، لكن لو ليس سبيسيفيك فور جلوكوز يعني الهيكسوكاينيز ينفع يشتغل على الفركتوز. ويطلع نورهان فركتوز 1 ولا 6؟ انطقي 1 ولا 6؟ رقم كام كده دي يعني؟ 6 طبعا. ما احنا قلنا الجلوكو والهيكسو طلعوا 6 والجلاكتو والفروكتو طلعوا ايه؟ 1. فهنا في الهيكسوكاينيز يطلع لي فركتوز 6 فوسفات. امشي بقى بعكس الجلايكوليسيس، فوسفويكسوز ايزومريز يديني جلوكوز 6 فوسفات. جلوكوز 6 فوسفاتيز بقى جلوكوز. يا نهار ابيض، ده السكه دي احلى 100 مره. ده السكه دي حلوه جدا، ده السكه دي مختصره قوي. شفت انت ماشي ازاي؟ ماشي كده ورايح كده وجاي كده عشان يبقى جلوكوز. ما هو ضارب اهو الهيكسوكاينيز يبقى فركتوز 6 فوسفات، بالايزومريز جلوكوز 6 فوسفات، وجلوكوز 6 فوسفاتيز يبقى جلوكوز. اي نعم هي سهله، اي نعم هي بسيطه، لكنها هي الاقل اهميه. الاكثر اهميه هي سكه تحويل الفركتوز لجلوكوز بالفركتوكاينيز. ليه؟ قال لك لان الهيكسوكاينيز مش بس سبيسيفيك للفركتوز، ده الجلوكوز بيكمبيت مع الفركتوز فور ذا هيكسوكاينيز. يبقى السكه الاكثر هي الاس ودي سكه الفركتوكاينيز، ان الهيكسو مش سبيسيفيك مع الفركتوز بس، ده شغال على 3 هيكسوزز، فالجلوكوز بيكمبيت مع الفركتوز فور ذس باثوي. فالسكه اللي ماشيه اكتر هي سكه الفركتوكاينيز، ودي بتحصل بس بالليفر، لكن سكه الهيكسوكاينيز بتحصل في التيشوز. طب ركز معايا، ركز معايا. الباثوي دي عمرها يا عمر ما تمر مرور الكرام. ده الباثوي دي فيها كلام وكلام وكلام، وعايزه فهم وعايزه واحد شاطر جدا. بص معايا على الباثوي دي. في سؤال يقول لك ايه؟ explain why consumption of fructose is preferred for diabetic patient. لو عندي عيان مريض عنده سكر اقول له عارف لو تاخد معلقتين عسل ابيض كده كل يوم الصبح هيفيدوك جدا جدا جدا، وده كلام صحيح. لو مريض سكر اخذ كميه معتدله من الفركتوز ده مفيد بالنسبه له. مين يقول لي؟ لا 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 يا جماعه، انتوا بتفكروا الصوره سوبرفيشال. يا جماعه انا عايز حاجه في الدبس. يا جماعه الكلام ده ابتيك ايه؟ انسولين اندبندنت ايه؟ الكلام فاضي، كلام فاضي. قول يا باشا. اتفضل. عشان هو الفركتوز مسكر اكثر. لا قول. عشان الفركتوز لما يجي يتحول لجلوكوز البروسيس تبقى سلولي. لا بص يا جماعه، بص يا جماعه، دلوقتي انا لو كنت بدات بجلوكوز ماشي عشان اوصل لجليسيرايد 3 فوسفيت، لو كنت بدات بجلوكوز عشان اوصل لجليسيرايد 3 فوسفيت، انا بعدي على انزيم اسمه جلوكوكاينيز وده انديوزد باي انزيم، وقعدت على انزيم اسمه فوسفوفراكتوكاينيز 1 وده انديوزد باي انزيم. والعيان اللي عنده سكر ما عندوش اصلا انسولين، فصعب قوي لو خد جلوكوز يوصل لخطوه الجليسيرايد 3 فوسفيت عشان هو يعدي على دول انزيمز، 2 من الكي انزيمز في الجلايكوليسيس، جلوكوكاينيز وكمان سيادتك الفوسفوفراكتوكاينيز 1، ودول محتاجين انسولين. اما بقى لو اكل فركتوز قال لك السكه دي انسولين اندبندنت مش عايزه اي انسولين، فبسهوله قوي هوصل لخطوه الجليسيرايد 3 فوسفيت باي باسنج، يعني ما عديش على الجلوكوكاينيز ولا البي في 1. والجليسيرايد 3 فوسفيت ده ممكن يكمل في سكه الجلايكوليسيس ويتكسر ويدي بايروفيت ويستايل وايه. يبقى الكونسامشن اوف الفركتوز اسهل ولا مش اسهل من الجلوكوز؟ اسهل. يبقى consumption of fructose is preferred for diabetic patient عشان هو بسهوله
من غير ما يعدي على الجلوكوجينيز ومن غير ما يعدي على البي اتش 1 وبوز انسولين ديبندنت وهو ما عندوش انسولين، يبقى لو خد فركتوز هيوصل بسهوله لجليسيدايل تريفوسفيت، ووقتها بقى لو هو عايز انرجي مش هيكمل في سكه تكوين جلوكوز، يروح مدخل الجليسيدايل تريفوسفيت دايركتلي على طول في الجلوكوز. طب ده سؤال. السؤال الثاني يقول لك اكسبلين واي consumption of large amount of fructose is hazardous. لو خدت كميه كبيره من الفركتوز ده مضر جدا. لو معلقين عسل كل يوم الصبح 20 كويس مش مشكله، لكن نص كيلو كل يوم صح يعني صح. لو حد بيستهلك كميه كبيره من الفركتوز ده يؤدي الى اوبيزيتي وهايبر ترايجليسيرايد كوليستروليميا وهايبر كوليستروليميا وشويه كده نعرف كمان هايبر يوريسيميا. يا نهار اسود، ده اللي ياخد كميه كبيره من الفركتوز هيتبهدل. ليه بقى؟ يقول لك انت لو كلت جلوكوز مهما اكلت، لو كلت جلوكوز مهما اكلت الجلايكوليسيس دي بروسيس ويل كنترول. تكسير الجلوكوز ويل كنترول ويل ريجوليتد. ده كان سيادتك اكبر ريجوليشن معاك. ده كنت بعمل ريجوليشن للجلايكوليسيس في 6 حاجات. فاكر يا ابني؟ فاكر؟ بايزاكين انزيم وفركتوز 2 بسفوسفيت وفاتي اسيد اوكسيديشن وانرجي ليفل وباستيريا افكت وبجمعهم هرمونال. ده كانوا 3-4 صفحات ريجوليشن. يعني الجلايكوليسيس دي بروسيس ويل ريجوليتد ويل كنترول، وبالتالي لو اكلت مهما اكلت جلوكوز ولا الهواء انا بعرف اعمل كنترول وريجوليشن على الميتابوليزم اوف جلوكوز. ولكن الميتابوليزم اوف فركتوز از نوت ريجوليتد. البروسيس دي ما عليهاش اي ريجوليشن. فاي كميه فركتوز هتاكلها هتروح متحوله لجليسيدايل تريفوسفيت، تروح داخله الجلايكوليسيس طلعها بالروبين ثم استايكوين، زاد الاستايكوين تروح عامل بيه فاتي اسيد. الفاتي اسيد يتخزن ويعمل اوبيزيتي، فاتي اسيد يعمل تاج يبقى هايبر ترايسليميا، فاتي اسيد يطلع استايكوين تعمل بيوكوليسترول هايبر كوليستروليميا. فلو قال لي ليه consumption of fructose is hazardous large amount يعني هقول لان metabolism of fructose is not well regulated. معلوش ريجوليشن. فاي كميه هنقولها هيحصل لها ميتابوليزم، وهذا يؤدي الى هايبر ترايسليميا وهايبر كوليستروليميا واوبيزيتي. عرفنا السؤال؟ consumption of moderate amount مفيده للدايابيتس. ليه؟ عشان بسهوله هوصل بالفركتوز الجليسيدايل تريفوسفيت من غير ما اعدي على الجلوكوجينيز ولا على البي اتش 1. consumption of large amount مضر. ليه مضر؟ عشان الباثوي not well controlled، وبالتالي هحول الفركتوز لجليسيدايل تريفوسفيت ثم بيروفيت ثم استالكوين. استالكوين ابني بيه فاتي اسيد وده يعني ازاي؟ يعني هايبر ترايسليميا. ويتخزن يعني اوبيزيتي، والاستالكوين يعمل كوليسترول يعني هايبر كوليستروليميا. دكتور حضرتك بتقول الجلوكوكاينيز يبقى انسولين ديبندنت. لما يعدي عليه لو بدات بالجلوكوز هيعدي على الجلوكوكاينيز يبقى انسولين ديبندنت. لما الجلوكوكاينيز اصلا بيستخدم في الهيباتيك يعني هو مش مهم قوي، يعني المهم الاكسوكاينيز هو انسولين ديبندنت اصلا. ماشي بس نفس الكلام برضو عشان يحصل ابتيك للجلوكوز ده في الاذر تيشوز محتاج برضو انسولين، مش عنده انسولين. فالميتابوليزم اوف جلوكوز دايما محتاج انسولين، مش بس عشان الجلوكوز، عشان الابتيك حتى. مش قلنا جلوكوز 4 ده اللي موجود في الهارت والماسل والهيبوثيشن ومفيش انسولين اصلا. دايما اي سكه يمشي فيها الجلوكوز او معظم السكه عايز انسولين، والدايابيتيك بيشنت ما عندوش اصلا انسولين، فالاحسن ياخد جلوكوز. طب خلي بالك معايا، انت مره تقول الدوليز ايه، ركز معايا بس، ومره تقول الدوليز بي. وايه الفرق ما بين الدوليز ايه وبي؟ السؤال ده اورال في الامتحان، ولو قلت يبقى انت شاطر جدا. الدوليز ايه والدوليز بي. يقول لك الفرق في السايت. الدوليز ايه present in all tissues. الدوليز بي موجود في الليفر وكمان في الانتستين. يقول لك الدوليز ايه بيسبلت يعني بيقسم الفركتوز 1-6 بس فوسفيت وبس. الدوليز ايه بيسبلت بيقسم فركتوز 1-6 بس فوسفيت وبس. اما بقى يا احمد يا حامد الدوليز بي ده بيه. الدوليز بي ده بيه يعني بيسبلت 2. يسبلت الفركتوز 1 فوسفيت
وكمان الفركتوز 1,6 بسفوسفيت. عشان كده خلي بالك معايا على التصوير، افهم الاول لما تكتب. لما جيت اقسم الفركتوز 1 فوسفيت استخدمت مين؟ بي. لما جيت اجمع الذهب والجليسرول فوسفيت ايه ينفع وبي ينفع، لان الاي يسبليت بس فركتوز 1,6 بسفوسفيت، البي يسبليت ده او ده. فلما قسمت الفركتوز 1 فوسفيت بس بي اللي ينفع، لكن لما اقسم فركتوز 1,6 بسفوسفيت او اجمعه فطبعا الهاو ريفرسال ايه صح بي صح. يقول لك كمان الدوليز ايه ده رابيد، الدوليز بي ده سلو. طب مين يستنتج بقى الالدوليز بتاع الجلايكوليسيس؟ يبقى ايه ولا بي؟ ليه ايه؟ عشان في اول تيشوز، وانا الجلايكوليسيس بتحصل في اول سيلز ده بادي، وكمان عشان رابد، وانا في الجلايكوليسيس عايز الحاجه تشتغل بسرعه. ده الفرق ما بين الدوليز A و B. كده خلصنا يا جماعه كام تايب؟ 3. داتا ريسورسز خلصناه، ابتيك باي تيشوز خلصناه، وكونفرجن تو جلوكوز خلاص، كونفرجن اوف جلوكوز تو فركتوز. مش عندنا درس هنكملها 1:30. درس ايه؟ اناتومي الساعه كام؟ 9:30. طيب معانا 10 دقايق كمان، 10 دقايق وخلاص. دكتور هنجيها 1:30 بس عشان الدكتور هو الفيزي بتبقى مثلا. ما يا جماعه ما ينفعش ناخد نص حصه نص حصه مع بعض ليه طيب؟ فيزيولوجي عارفه مش كده يا جماعه. يا جماعه الحصه ساعتين، الحصه من 8 ل 10. الحصه مفيش حصه من 8 ل 9:30، الحصه من 8 ل 10. ما ينفعش. اللي عايز يمشي اتفضل يمشي سنه كمان. العمليه بعد كده يا جماعه conversion of glucose to fructose. عايز احول الدكاتره الجلوكوز لفركتوز. تحويل الجلوكوز لفركتوز بيحصل فين؟ يقول لك بيحصل في السيمينال فيزيكلز. ليه بيحصل في السيمينال فيزيكلز؟ لان الفركتوز هو المين نيوتريشن بريزرف. الفركتوز هو الغذاء الرئيسي للجسم. عشان كده انا بحول الجلوكوز لفركتوز عشان الفركتوز هو المين نيوتريشن بريزرف. الكلام ده بيحصل ازاي؟ بصوا معايا. انا هجيب اهو الفركتوز، ركز معايا دي، بنزيم اسمه الدوز ريدكتيز. انزيم اسمه ايه؟ الدوز ريدكتيز. يدخل ناد بي اتش بلس اتش ويطلع ناد بي، واعمل ريدكشن للفركتوز فيتحول الى شوجر الكحول يسمى سوربيتول. اسمه ده كده سوربيتول. السوربيتول عن طريق انزيم اسمه سوربيتول دي هيدروجينيز يدخل ناد ويطلع ناد اتش بلس اتش ويتحول الفركتوز الى جلوكوز. الباثوي دي مش عايز اقول لك مهمه قد ايه لغايه الان. يبقى الفركتوز الدوز ريدكتيز يتحول لسوربيتول، والسوربيتول السوربيتول دي هيدروجينيز يتحول لجلوكوز. ركز معايا. بقول ان الالدوز ريدكتيز موجود في السيمينال فيزيكلز وفي الريتنا وفي الاي لينز وفي الرينال جلوميرولاي وكمان في النيرفس تيشو. يبقى موجود سيمينال فيزيكلز والريتنا واي لينز ورينال جلوميرولاي وكمان نيرفس تيشو. كل السايتس دي تحتوي على الدوز ريدكتيز، ولكن السوربيتول دهيدروجينيز is present only in the seminal vesicles. وبالتالي لو سألت مين الأورجن الوحيد اللي يقدر يحول فركتوز لجلوكوز؟ seminal vesicles. ان السيمينال فيزيكلز هي اللي فيها الاثنين، فيها الدوز ريدكتيز وكمان فيها سوربيتول دهيدروجينيز. بقيه التيشوز دي يا جماعه اللي هي الريتنا وايلينس ورياكولوميلاي ونيرفس تيشو وكمان حتى بلاسينتا يقول لك تحول الفركتوز لسوربيتول، لكن ما تعرفش تحول السوربيتول لجلوكوز. فهمت ازاي؟ لان التو انزيمز الدوز ريدكتيز والسوربيتول دهيدروجينيز موجودين في السيمينال فيزيكل
هي المكان الوحيد اللي يعرف يحول الفركتوز لجلوكوز. الاذر سايدز تحول الفركتوز لسوربيتول ما تعرفش تكمل. طب كده انا حولت الفركتوز، انا حولت الجلوكوز لسوربيتول. ببدا هنا بجلوكوز وهنا فركتوز. يبقى المكان الوحيد اللي يعرف يحول الجلوكوز لفركتوز هي السيمينال فيزيكال. وقلنا الفركتوز هو المين نيوتريشن فور سبيرز. الاذر سايدز تحول الجلوكوز لسوربيتول ما تعرفش تحول السوربيتول باك تو فركتوز. وبالتالي يا جماعه الرياكشن ده ليه ابلكيشن مهم جدا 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 عن عيانين الدايابيتس. الناس اللي عندهم دايابيتس ميليتس الجلوكوز عندهم عالي ولا مش عالي؟ عالي. ومش عارفين يعملوا له يوتيلايزيشن. الجلوكوز عالي قوي ومش عارفين يستخدموه. طيب الجلوكوز العالي ده اي باسوي مش عايزه انسولين يروح داخل فيه. والباسوي دي مش عايزه انسولين. وبالتالي في الدايابيتيك بيشنت بيزداد تحويل الجلوكوز لسوربيتول. ده فين ده؟ قال لك في السيمينال فيزيكال وفي الريتنا والايلينز والريبونولاي والنيرفتيشو والبلاسينتا. اللي يقدر يحول السوربيتول ده لفركتوز هي فقط السيمينال فيزيكال. الاذر سايدز دي يبقى عندها كميه كبيره من السوربيتول ومش عارفه تحول السوربيتول لفركتوز. accumulation of السوربيتول جوه هذه الخلايا يابزورب ووتر من بره بايوزموز. ليه بقى؟ لان السوربيتول كانوت باس ثرو السيمبرين. لو اتكون السوربيتول ما ينفعش يطلع بره، الكون هيفضل مكانه. طب طالما كانوت باس ثرو السيمبرين يابزورب ووتر بايوزموز ويحصل اوزموتيك دامج لهذه التيشوز. عشان جبت ميه من بره لجوه الخليه هيحصل اوزموتيك دامج. فيقول لك والله لو على الاي هيحصل كاتاراكت. والكاتاراكت معناها ايه؟ ميه بيضاء، لان الاي لينس عدسه العين اتجمع فيها السوربيتول وراح شادد ميه من بره بايوزموز فيحصل كاتاراكت يعني ميه بيضاء على العين. كمان يحصل 3 اوباثي. 3 اوباثي. اوباثي يعني باثولوجي او فكره. لو اتجمع في الريتنا هيعمل ريتينوباثي. يعني الشبكات العين تبوظ والعين ما يشوفش. ولو اتجمع في الرينا جلوميرولاي يعمل نفروباثي يعني رينال فيلير. ولو اتجمع كمان يا جماعه في النيرفس تيشو يعمل نيوروباثي. يبقى عندي 3 اوباثي، ريتينوباثي ونفروباثي ونيوروباثي كمان كاتاراكت. ده حتى كمان لو السوربيتول اتجمع في البلاسينتا يعمل بلاسينتال دامج. ودي لو واحده حامل. والكلام ده بنشوفه فعلا عند عيان دايابيتيك. لو عندي عيان دايابيتيك يا جماعه عنده سكر بقاله 10 15 سنه والسكر ده مش كنترول، يعني السكر عنده عالي، دايما الجلوكوز يمشي في الباثوي دي ويكون سوربيتول. في الايلتس عيان السكر بعد فتره يجي له مرض عيني، دي كومبليكيشن اوف دايابيتس. كمان عيان السكر لو مش كنترول ممكن بعد 10 15 سنه نظره يضعف جدا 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 نتيجه النيوروباثي. وكمان بيجي له مشاكل في وظائف الكلى نتيجه النيوروباثي. والاخيره دي مشهوره قوي، النيوروباثي مشهوره جدا. اي مريض سكر يا جماعه بتلاقي اعصابه بايظه، في رعشه في اطرافه، يقول لك كمان الاحساس عنده ضعيف، وممكن لو هو ماشي وداس على ازازه او مسمار او حاجه ما يحسش، وما يحسش غير بيشوف الدم نازل. ليه؟ نتيجه النيوروباثي. ده امتى؟ ده على اللونج تيرم لو هو بورلي كنترول. ليه؟ لان الجلوكوز زايد عنده في الدم ومش عارف اوديه في حته، فيروح ماشي في هذه الباثويه، لان الباثويه دي مش عايزه انسولين، فيتحول الجلوكوز الى سوربيتول، والسوربيتول ده بورلي باسس ثرو السيمبرين يابزورب ووتر بالاوزموزيس ويعمل اوزموتيك دامج للتيشوز على ايلينز، يعمل كاتاراكت. قولوا معايا يلا. والثلاثه اوباثي اللي هم ريتينوباثي، نيفروباثي، نيوروباثي. طب انا لو عايز امنع الباثويه حاجه من اثنين، يا اما اخلي العيان بتاعي ريجوليتد وكنترول والجلوكوز مش عالي وبالتالي ما يمشيش الباثويه، بس انا مش ضامن العيان بتاعي. وانت عارف العيان المصري المنتاليتي بتاعته شكلها ازاي؟ عمره ما يسمع الكلام. طب الحل ايه؟ انا بقى يعني امنع الباثويه دي غصب عنها. ازاي؟ ادي ادويه تنهبت هذا الانزيم. فالباثويه دي يا جماعه انهبتد بادويه اسمها الدوز ريدكتيز انهبيتورز. يبقى انا لو مش ضامن العيان بتاعي
وعايز يعني احافظ عليه من كل هذه البلاوي السوداء، اديله دواء ينهبت الالدوز ريدكتيز ويمنع تكوين السوربيتول، وبالتالي يا دكتور منعت المشاكل دي كلها. دايما لما بشرح الموضوع ده الاولاد اللي في الكورس يخافوا على نفسهم، يقولوا كده يا دكتور مش هيبقى عندنا فركتوز فورسيبي يعني؟ قلت له يا باشا اللي له سكر ده عنده 40 50 سنه فخلاص مش محتاج اقول الكلام ده، احنا خدت كده الفل، ولو كانت في ميل ما فيش اي مشكله خالص. فهمتوا ازاي؟ يبقى بمنع الكلام ده بالدوز ريدكتيز، وده الكلام ده بيبقى على اولد ايج، فمش محتاج قوي موضوع الفركتوز فورسيبي ده، مش اسينشال قوي بالنسبه لي. يبقى بقول تاني المكان ده يا جماعه، بقول انا عايز اتكلم ازاي احول جلوكوز لفركتوز. بقول الجلوكوز بالدوز ريدكتيز يوزنج ان بي اتش بلس اتش بيبقى سوربيتول. السوربيتول ده هيدروجينيز الفولنات يطلع على اتش بلس اتش بقى فوسفور. بقول الدوز ريدكتيز موجود في اماكن كتير قوي، سيمينال فيزيك، ريتل، ايليدز، رينا جلوميرولاي، نيرفاستيشن بلاسيتا. اما السوربيتول ده هيدروجينيز فقط سيمينال فيزيك، فالمكان الوحيد القادر على تحويل الجلوكوز لفركتوز هو السيمينال فيزيك. الاماكن الثانيه دي تعمل سوربيتول تعمل فركتوز لا، وبالتالي عند عيان دايابيتيك والجلوكوز عنده عالي الباسويلي بتزيد ويزيد تصنيع السوربيتول في الايليس. ركز معايا يا رجل كاترك وثلاثه اوباسي ريتينوباسي نيفروباسي نيوروباسي. اللي حصل كده السوربيتول بولي باس ثرو السيمبرين يابزورب ووتر بالاوزموزيس ويعمل اوزموتيك دامج لهذه التيشوز. ازاي امنع المرضويه دي؟ يا اما اريجوليت جلوكوز الدم وده مش مضمون، يا اما ادي ايه؟ الدوز ريدكتيز انهبيتور. كده خلصنا التايتل الرابع، ازاي احول الجلوكوز للفركتوز، وده بيحصل زي ما اتفقنا في السيمينال فيزيكال. نقطه مع بعض ديس اوردرز اوف الفركتوز ميتابوليزم. يلا مع بعض نتكلم عن الديس اوردرز المرتبطه بالفركتوز ميتابوليزم. ركز يا اسلامي ده يا جماعه. ديزول هو في ايه يا جماعه؟ حصه ساعتين، لا مش حد يشرب عندي كل حصه مش دعوه بالحصه. اسينشال فروكتوزوريا. اسينشال فروكتوزوريا احنا قلنا اسينشال قبل اي مرض يعني فواحد بينزل له فروكتوزيس في اليورين. السبب ايه؟ معرفش. اسينشال فروكتوزوريا واحد بينزل له فروكتوز في اليورين مش عارف ايه السبب. هو ايه السبب بقى؟ قال لك السبب نقص بالانزيم اللي اسمه فراكتوكاينيز. نقص في انزيم اسمه ايه؟ فراكتوكاينيز. والانزيم ده كان بيحول الفروكتوز الى فروكتوز 1 فوسفيت. نقص الانزيم اللي اسمه فراكتوكاينيز يا جماعه مش عايز كلام بليز. نقص الفراكتوكاينيز يبقى اللي بعده هيقل واللي قبله هيزيد، يعني زاد الفروكتوز. زاد الفروكتوز في الدم ده اسمه فراكتوزيميا. نزل في اليورين ده اسمه فراكتوزوريا. ايه اعراض هذا المرض؟ مفيش اعراض. المرض ده اسيمتوماتيك. اسيمتوماتيك يعني ملوش اعراض. خدنا ديزيز قبل كده برضه اسيمتوماتيك وملوش اعراض اسمه اسينشال. هتلاقي اسمه ايه؟ اسينشال. ناقص انزيم اسمه ايه؟ الزيلولوز ريدكتيز. يعني لو هنا الزيلولوز ريدكتيز يزيد الزيلولوز ينزل في اليورين وبرضه كان اسيمتوماتيك. نفس الكلام هنا برضه نقص فراكتوكاينيز فبيزيد فروكتوز في الدم فروكتوزيميا، ينزل في اليورين فروكتوزوريا وبرضه ملوش اعراض. طب ليه سميناه اسينشال مع ان الكوز معروف؟ زمان ما كانوش عارفين الكوز، عرفوا الكوز بس الاسم ما اتغيرش. المرض اللي بعده اهم واهم واهم، يسمى هيريديتاري فروكتوز انتوليرانس. اسمه يا جماعه هيريديتاري فروكتوز انتوليرانس. HFR هيريديتاري فروكتوز انتوليرانس. انا خدنا كلمه انتوليرانس قبل كده. يعني ايه انتوليرانس؟ مش عارف يتعامل مع. خدنا اللاكتوز انتوليرانس ناقص اللاكتيز، سكروز انتوليرانس ناقص السكريز. هنا بقى هيريديتاري فروكتوز انتوليرانس ده نقص يا خالد الانزيم اللي اسمه الدوليز بي.
نقص انزيم اسمه الدوليز بي. كان بيعمل ايه ده؟ ده كان بيحول الفركتوز 1 فوسفيت الى ذهب، صح؟ وجليسرالدهايد، فاكر؟ كان بيحول الفركتوز 1 فوسفيت لذهب وايه؟ وجليسرالدهايد. طب ناقص الالدوليز بي اللي بعده يقل واللي قبله يزيد، فيزيد الفركتوز 1 فوسفيت. ولن أعاني من زيادة الفركتوز، سأعاني من نقص الفوسفيت. لن أعاني من زيادة الفركتوز، سأعاني من نقص الفوسفيت. ازاي سيادتك؟ يقول لك الفركتوز 1 فوسفيت يزيد، زاد الفركتوز 1 فوسفيت جوه الخلية. ما يهمنيش ان الفركتوز زاد، يهمني ان الفوسفيت قل. ازاي يعني؟ انت مش خدت جمله شهيره بتقول ان الفوسفوريتد كومباوند كانوت كروز الممبرين؟ والفركتوز 1 فوسفيت ده اكيوميليتد جوه الخليه، يعرف يعدي بره؟ مش هيعدي بره. مش مشكلتي ان الفركتوز زاد، مشكلتي ان الفوسفيت قل بره. طب لما يقل بره يحصل ايه؟ قال لك اصل في انزيم اسمه جلايكوجين فوسفوريليز، فاكر؟ ده الكي انزيم اوف الجلايكوجينوليسيس، كان بيكسر الجلايكوجين في ضغط الفوسفيت، يدخل بي اي يطلع جلوكوز 1 فوسفيت. يقول لك كده الفوسفيت كله محبوس جوه الخليه في صوره فركتوز 1 فوسفيت، فيجي الجلايكوجين فوسفوريز يشتغل بره الخليه عشان يكسر الجلايكوجين، مش لاقي فوسفيت. ده حصل حاجه يا دكتور تسمى سيكوستريشن اوف فوسفيت. يعني ايه كلمه سيكوستريشن؟ عزل او فصل. الفوسفيت اتعزل جوه الخليه، يجي الجلايكوجين فوسفوريز يشتغل ما هوش عارف، فيحصل يا دكتور هايبوغلايسيميا، سيفير هايبوغلايسيميا. بس الكلام ده افتر انجكشن اوف فركتوز اور سكروز. مره كمان الديزيز ده غايه في الاهميه، اسمه هيريديتاري فركتوز انتولرانس. نقص انزيم اسمه ايه؟ الدوليز بي، ده بيكسر الفركتوز والفوسفيت لذهب وجليسرالدهايد. طيب الالدوليز بي ناقص، زاد الفركتوز والفوسفيت. ولن اعاني من زياده الفركتوز، سأعاني من نقص الفوسفيت. الفوسفيت بقى محبوس جوه الخليه، وحصل حاجه اسمها سيكوستريشن اوف فوسفيت. يجي الجلايكوجين فوسفوريز يا دكاتره يشتغل مش لاقي فوسفيت، فتقل الجلايكوجينوليسيس، وبالتالي يحصل هايبوغلايسيميا، بس اكتر ما الشخص ياكل فركتوز او سكروز. لان الفركتوز او السكروز دول هيتحولوا الى فركتوز 1 فوسفيت ويحبسوا الفوسفيت جوه الخليه، وبالتالي تقل الجلايكوجينوليسيس فيحصل هايبوغلايسيميا بس بعد اكل الفركتوز او سكروز. كمان يقول لك ان الباثواي بتاع تحويل الفركتوز الى فركتوز 1 فوسفيت، الباثواي دي بورلي كنترولد وبورلي ريجوليتد. ودايما لما احول فركتوز لفركتوز 1 فوسفيت انا هستهلك اي تي بي ويبقى عندي اي تي بي. فكده يا جماعه انا لو كلت فركتوز كتير الاي تي بي بتاعي هيقل، ولما الاي تي بي بتاعي هيقل هيحصل inability to maintain الايون جريدينت داخل الليفر. بمعنى ايه؟ اي خليه لازم الايونز اللي فيها تكون متظبطه، يعني الصوديوم قليل، بوتاسيوم كويس، وعشان امنتين الايون جريدينت لازم يشتغل حاجه اسمها اي تي بي كاتايون بامبس. اي تي بي كاتايون بامبس، اخرج مثلا الصوديوم بره وادخل البوتاسيوم جوه، وده يستهلك اي تي بي، يبقى الكاتايون بامبس دي محتاجه اي تي بي. وانا سيادتك الفركتوز البروسيس بتاعته بورلي كنترول، بورلي ريجوليتد، اي كميه فركتوز تتحول لفركتوز وفوسفيت وبخسر اي تي بي. فالاي تي بي ال والاي ام بي زيد والاي تي بي كاتايون بامبس ما تشتغلش، فيحصل inability of the liver to maintain الايون جريدينت بتاعه، وممكن هذا يؤدي الى liver failure. الديزيز ده عالمي، الديزيز ده تاريخي، الديزيز ده غايه في الاهميه، اسمه هيريديتاري فركتوز انتولرانس. نقص انزيم اسمه الدوليز مين؟ بي، زي مين؟ فركتوز 1 فوسفيت. اسمع صوتكم، لن اعاني من زياده، ساعاني من نقص. اصل حصل سيكوستريشن للفوسفيت، اتحبس جوه الخليه، وبالتالي الجلايكوجين فوسفوريز مش لاقي فوسفيت يكسر بيه الجلايكوجين، فيقل الجلايكوجينوليسيس ويحصل هايبوغلايسيميا بس بعد اكل فركتوز او سكروز. كمان يا جماعه عشان الباثوي دي مش كنترول مش ريجوليتد،
وكل فركتوز يتحول لفركتوز 1 فوسفيت، وده محبوس جوه الخليه هو الاخر، الاي تي بي يقل والاي ام بي يزيد، ويحصل inability of the liver to maintain الكاتايون gradient. ليه يا جماعه؟ عشان في failure of ATP كاتايون بامز، دي عايزه ATP، وبالتالي ده يؤدي الى liver failure. هنعمل القصه دي ان شاء الله 1:30 ونكمل القصه الجايه ان شاء الله.